السلام عليكم les gamers sur PC ولا sur console، مرحبا بكم كاع عند Let's Play. Bon، نكملو وين حبسنا la dernière fois. قتلنا داك ال boss هنايا. Allez، طلعوا نشوفو واش كاين. هنايا inspect. ديبلاسيت، بان ديبلاسيت بلاصة واحدة أخرى. واو، lecture building. صح، ناكتيفو la lampe، نشوف والو. نديرو شوية torche تاعنا. بسم الله، شوفو واش يخرج لنا هنا. معمرة المكتبة. Sédatif. واو، عندك أخينا منا. اخلاع صح. هي صارت لي زين هادو. شوف راه كاين بزاف البيبان. صح، شوف نشوفو منا ونعاودو نرجعو. اتيرو بالواحد خير. ديك يبدا قدام. ايوا هذا اللعب اللي ما نبغوش تفلو علينا من بعيد. سموش والله ما تحسبوا. صح، هادوك ندوركم. قايسو بالماء محامي. حسن. كنا في العيب. صح، هيا كملنا معكم نتوما. هيا التساميح. طاف هذا قريبا شوية يغبنا. هم في هذا بأن كانوا يقروا هنا. كانت حضارة هنا بكري. صح. Communion. صح سيدي. شي دروك نتاعو. نروح للباب هذاك تاع قبيله. هيا لكم خصني ندور مليح. ندخلو منه. كاين والو هنا. عندك تاني عرس ولا مش عارف. حسرة هنا. دابو مساكين في l'amphi. صح تسمع هذاك هو الباب اللي حليناه قبيلو. حد راه لحقني. واو والله لا غايق. يدا ولا تخرج دروك من لا صح. يا نصوف روحو لاخينا هنا. كان فيه ستون هذا. تاعي لا فو تاعي انا راني نتساهل مع الخصم. اوه هذا تاني ضعيف، غي جاية كبير كبير على باطل، طويل وخشين على باطل، ما يخممش. حلو هاد الباب، ندور to outside. صح نشوفو تاني هنا. كانوا يديروا تجارب هنا. باينة بوصرة منه. هيا بس هداك l'amphi كيفاش نودو له لتحت. وين دخلنا تاني دروك؟ Pour l'instant داواري calme. Nightmare of Mensis. عاود هذاك البيبي تاع la dernière fois. شاموتي عليه. واو. Weapon at risk. شو ولا هذا؟ الدود خرج منه. نبدل السلاح باش غادي يتهرس لي هذاك. شو هذا؟ شو خصني نبدل rapidement السلاح. سماطة هذو. هادي عطاني 312 بلو ديكو. راني انفيتي انا مضرش معاكم دروك، خليه يقعد ليه ما تلحقنيش مالك. يو هذا يعطينا ال drop، يا كنت خصني blue chunk باش نطلع ال niveau تاع السلاح. القلب راه يخبط. اوه wow wow wow، ما هذا؟ غادي نهرب وصايد، هذا هو الحل. الهرب وين؟ يستاهل. غادي ما تقوليش نعاود نولي كاع من oui. هنا عاد ولينا عند الصامت هذا. كي تقتلها rapidement ما يخرجوش دوك les vers. يا النار تخدم فيهم خير هادو، خير من هذاك السلاح تاع ال électricité. ولا فاتكم la lampe شتاج قبيلة مزيان. خاصني نروح بالخف نسقد هذاك السلاح. ريبارو هذا نزيدو نرونفورسوه. voilà allez نعاودو نولو كسمو هاديك البلاصة هنايا. هنا، نظن هنا هو. تبع لينا قريب نكملو، parce que هذيك القبر شغل التالي اللي جاي في ديك la ligne. لا ماشي هاد البلاصة، ماشي هاد البلاصة اللي اكتيفيتها قبيلة. هادي nightmare. اي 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 voilà. نسيو من اوتي كاع. ايوه جيب الواحد، جيب شوي. شنو هذا اللي، شكون هذا اللي رسم لي هاد الصوالح؟ واو تسمى كي تلحق ديك لا كاع la barre يموت. Okay شكون هذا اللي راه يخاف عليا هاد الصوالح؟ شكون هذا؟ فهم تكون واحد اخر. Device is not currently available. وهذا يا ابن عمي هذه واحدة بصح. السؤال يبقى مطروح، شكون كان يتيري عليا قبيلة؟